इसके बाद हमारे यहाँ जो क़िरात की तालीम होती है तो उसमें सबा और अशरा इसकी तकमील के लिए भी यहाँ एक जमात है, जमात अशरा। इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह क़िरात की तालीम मुकम्मल की। इनका आखिरी सबक इंशाअल्लाह अभी हजरत के सामने सुनाएंगे। बैठ जाओ, मैं أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس الناس ملك الناس الناس إله الناس الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة
أبصارهم غشاوة أبصارهم غشاوة وعلى أبصارهم غشاوة أبصارهم غشاوة أبصارهم غشاوة ولهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم صدق الله العظيم. اللهم آنس وحشتنا في قبورنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. آمين.